جبت لكم مقيله لذيذة كتشهي وكتوجد بسرعة. كنصايبوها غير في مقيله بلا كثرة الماعن وغير بالخضره اللي موجودة وبدون لحوم. كتوجد بسرعة وسهلة، وبالخصوص انها كتجي لذيذة لذيذة بزاف وكلكم غادي تعشقوها. ندوزو المقادير والطريقة ديال التحضير. كناخذ واحد المقيله على النار اللي كتكون شوية مجهده، كنوضع شوية ديال الزيت، وهنايا عندي جوج ديال البطاطات اللي متوسطين قشرتهم وقطعتها مربعات بحال هذا الشكل. غادي نخليها كتحمر، يعني كنقليها شوية، ما نخليهاش حتى كطيب على داكشي. غادي نخليو النار شوية مجهده ونقابلوها حتى تتحمر بحال هذا الشكل. غير تاخذ اللون محمر بكل الجوانب، كنضيف عليها واحد البصله اللي تكون مشلضه رقيقه وواحد الضرس ديال الثومه محكوكه. غادي نبدا كنحرك او كنقلب فيهم حتى كتبدا البصله كتنزل وكتعطي الريحة ديالها، وغادي نضيف ليها فلفله صغيرة خضراء مقطعه مربعات صغار، وغادي نبدا نتبل هاد المكونات هادو او هاد الخضرة. غادي نضيف شوية ديال الملحة وشوية ديال الابزار، شوية ديال البابريكا، وعندي شوية ديال الزعتر اليابس والاعشاب اللي هما هنا كيكونوا مخلطين. ممكن تكتفيو غير بشوية ديال المعدنوس ولا ال basilic. انا عندي هنايا الخليط ديال المعدنوس، قزبر، ال basilic وحتى الورقة ديال البسباس. غادي نضيف ليهم جوج ديال الحبات ديال الطماطم اللي متوسطين وشوية ديال tomate coulis، ولا ما كانش متوفر ممكن ديروا معلقه ديال الطماطم المصبره تخففوها بشوية ديال الماء. انا ضفت هنا نص كاس د الماء. غادي نقص عليه البوطه اللي تكون مهيله، نغطيه ونخليه يطيب. مرة مرة نحركو، وإلا شفتو نشف كنزيد ليه شوية د الماء. تقريبا انا خدالي كاس ديال الماء ديال العنبه. هنا من بعد ما طاب كل مرة كنقلبو باش ما يلصقليش لتحت. كما كتشوفوا هنايا البطاطا طابت. غادي نضيف الحبات ديال البيض، ممكن ديروا شحال ما بغيتو ديروا نتاع البيض. انا هنا غادي نوضع 4 ديال الحبات ديال البيض، ونضيف شوية ديال الجبن الموتزاريلا من الفوق، يبقى اختياري، ممكن تكتفيو غير بالبيض، وواحد الرشيشه ديال الاعشاب من الفوق. وغادي نغطي عليه حتى كيطيب ليا البيض وكيذوب الفرماج. وها هو ال plat ديالنا واجد. المقيله اللي كتجي لذيذة، المزيج ديال البطاطا، مزيج ديال الشكشوكه، كتجي لذيذة ورائعة وسهلة في التحضير. خليو هاد الوصفة احتفظوا بها، غادي تحتاجوها نهار اللي يجيكم الجوع، وبالصحه والراحة.